ولك يابا. ابني شكو؟ يابا ما فرحت لحد، اتعينت بالجيش. لا ابني يابا انا خايف عليك، ممكن اذا غدر بيك هو واحد من الداعشين ياخذ. يابا حبيبي هواي ناس خلي الجيش الصالح وطنهم يدافعون عن اوطانهم، ماتوا شهداء على مود اوطانهم، وانا هذا اريد الامن الصالح ادافع عن بلدي. يلا ابني اللي تريده. بابا السلامة. الله يوفقك ابني. هاي كلكم هنا يا محمد، انا ندافع عن بلدنا. جاهزين؟ يا ريس. نعم يا ريس. يلا بينا. الواحد يروح بطريق ابوه. نقتلكم يا معفنين. اخذوا يا معفنين، اخذوا. يلا محمد اضربه بقوة. ها يا شت الرئيس، داعش خطف محمد. يا مولانا قلت لك هذا الولد قدرت تخطفه، ما كنا بالحرب لقيته جاي يحارب وياهم فطقيت على راسه وخطفته. يا ارهابي، كلكم الارهابيين، بالي مو الارهابيين وانت اساسا ارهابيين. اذا فعلا انتم مسلمين شنو ذنب هذول الناس جاي يذبحوهم؟ ها؟ جاي يذبح هذول على مود هذول مشركين. وغيركم المشركين. قلت له سيدي شلون تحكي هيك ويا مولانا؟ بس ارتاحت لما حتنقتل. اذا نجداني فداء للوطن اموت لان حاولت احمي بلدي. يما ذلالك عتاد بنص السلاح وصيدك ما تطيح واخذ ارواح. انتظروا الحلقة القادمة.